أصغر آيفون وأكبر آيفون، وش وضعهم بعد التجربة؟ هل هم مناسبين لكم أو لا؟ هل نجحت أبل بإعطائنا الحجم المثالي من الآيفونات؟ ونوعا ما الآيفون ماكس يعتبر مو الحجم الأفضل لأكبر آيفون. خلونا نتابع المراجعة الكاملة. بسم الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وكم فيصل السيف. وبالفعل أول مرة أبل تطلع الحجم هذا من الشاشات مع الميني، وأيضا أول مرة تصل لحجم الكبير اللي موجود في البرو ماكس، وكلها مع سلسلة الآيفون 12. الفكرة من أبل أنهم يوصلوا لشريحة أكبر من الجمهور، وهذا الشيء مع الميني، وأيضا محبين الماكس والشاشات الكبيرة يحصلوا على أفضل مساحة مستغلة مع البرو ماكس. خلونا نراجع الجهاز ونشوف بالضبط هل هو مناسب لكم أو لا، وبسم الله. إذا بنختصر الجهاز، نسخة طبق الأصل من الآيفون 12 اللي تكلمنا عليه من قبل. الفرقين الوحيدين هم حجم الشاشة اللي نزلت من 6.1 إنش إلى 5.4 إنش، وبالتأكيد أيضا حجم البطارية. نظام التشغيل والمعالج والكاميرا وأدائهم متطابق تماما للآيفون 12، وراح نسرد بعض المزايا بشكل سريع. الشاشة هي أولد 5.4 بدقة 2340 في 1080 وكثافة 476 بكسل الإنش، تدعم دولبي فيجن والترو تون، ومغطاة بطبقة سيراميك للحماية ضد الخدوش. الشاشة بشكل عام تشكل 85% تقريبا من الواجهة. الشاشة ممتازة للي ما تعودوا على الشاشات اللي فوق 6 إنش. فعليا جسم الجهاز مع الشاشة جدا جميل الأمر، وتناغم جدا كبير ما بينهم. واضح أنه ودكم بأكثر مقارنات ما بين هذه الأجهزة وأجهزة أخرى، فأتمنى منكم أن تعطوا لايك لهذا الفيديو من باب الدعم لأنه ما يجيب فلوس، وأيضا أنكم تكونوا مشتركين في القناة، وأيضا مفعلين جرس التنبيهات. وكرما قولوا لي في التعليقات الميني مع مين أقارن هذا الجهاز، وبسم الله كمان نكمل. المعالج هو أسرع معالج موجود في الساحة حاليا، ال A14 بايونيك مع نظام iOS 14 بأحدث إصداراته وإضافاته. الجهاز يجي بكاميرتين خلفية 12 ميجا بكسل، الأولى عريضة والثانية عريضة جدا، وفي الأمام تجي كاميرا 12 ميجا بكسل أيضا. استخدام الجهاز بيد واحدة جدا جدا سهل، على عكس كل الآيفونات اللي طلعت آخر سنتين ثلاث. أيضا مناسب مع الجيب وفي الشنطة في أي مكان بديكم تحطوا هذا الجوال، كون أنه بالفعل حجما أوذف وأصغر من أحجام العادية مع الآيفون 12 والبرو والماكس. وعلى الرغم من فرق الحجم إلا أنه يدعم نفس شاحن الماج سيف اللي يستخدم مع أخوانه الكبار، ونعتقد أنه محفظة أبل لسبب ما ماسكة فيه بشكل أفضل من أخوانه الكبار. يمكن لأنها جاية على المقاس مضبوط، ويمكن لأنه كمان الماج سيف ومغناطيسها مو جالس يكون عليه وزن أثقل، لأنه هذا أخف آيفون من الآيفونات الباقية. البطارية هنا تفرق أكيد، فأدائها أقل بحكم أنه حجمها أصغر، وتقريبا ما راح تكمل معاكم يوم كامل من الكرف والعمل، يعني مستحيل هذا الأمر. وأكيد هذه ضريبة تصغير حجم البطارية لحجم مرة صغير، ولكن مع أسلوب الشحن والشاحن حق 20 واط يمكن تلاقوا نفسكم تقدروا تشحنوا مرة مرتين في اليوم زي بعض أجهزة الأندرويد، وبالتالي تحصلوا على تجربة يمكن تكون مرضية إذا أنتم هتعرفوا أنه جهاز بيد واحدة وجدا سهل الاستخدام بكل بساطة. فبعد التجربة أقدر أختصر الجهاز ذا بأنه حجمه عملي جدا، وأيضا شاشته والكاميرا والمعالج والنظام فيه من الفئة العليا. أما البطارية فمستحيل تكمل معاكم يوم، وعلى الأغلب هتحتاجوا توفروا شاحن خارجي أو بطارية لو عندكم كرف أكثر. ولكن أداء زي الآيفون 12 بجسم أقل، وهنا نقطة الجسم يمكن تكون كفة راجحة لكثير من المستخدمين. وبعد التجربة الأداء عطاه نفس الآيفون 12، ففعليا عتبي الوحيد على هذا الجهاز وقت إصداره السعر. لو كان السعر أقل ب150 أو $200 من السعر اللي تم إطلاق الجهاز فيه، لكان انتشاره مو طبيعي، لأنه ساعتها حيكون في فرق ممتاز ما بين سعر ال 12 ميني وال 12 عادي. الفكرة اللي تطرحها أبل قريبا أتوقع تخفيض سعر الميني، منها يوصل لشريحة أكثر من الناس. عن نفسي أرى أنه الحين لو جيتوا تختاروا ما بين الميني والعادي هتلاقوا أنه فرق السعر شيء بسيط، تقول لا أزيدها وأخذ عادي أفضل لي وشاشة أكبر شوي. هنا يجي للاحتياجات، ولو نزلت أبل السعر وإن شاء الله ظنت إنها بتسويها، الميني بيكون واحد من أكثر الآيفونات انتشاراً في عام 21. أجي على الماكس، وقبل ما أستلم الماكس بشكل رسمي قلت إنه على حجم الآيفون 12 برو وشاشته اللي تم إطلاقها قبل الماكس، إنه ما أدري كيف حتقبل حجم أكبر، لأنه هذاك اللي هو البرو صارت شاشته أكبر بحكم التصميم الجديد. فعليا أول ما شفت البرو ماكس ومسكته وقعدت أجربه مع الاستخدام، هذا لوحي ليدين أو جوال ليدين. ففكرة الشاشة الضخمة هذه مع الحواف
خلت الجهاز بصراحة صعب التعامل معه بسبب كبر حجم الجهاز. فكثير من المستخدمين اللي يحتاجوا شاشة كبيرة يمكن هذا يكون أفضل جهاز لهم، لا ننسى أنه كمان بطاريته حتكون عملاقة أمام هذا الحجم. فخلونا نكمل على التفاصيل الأخرى وبعدها أجي للملخص حق البرو ماكس. سمعة الماكس معروفة كأكبر آيفون حجما في السوق. خلونا نوضح مزايا البرو الإضافية عن ال 12 العادي، وهي خامة الجهاز مختلفة، فالحواف من الستينلس ستيل والخلفية من الزجاج المطفي. كاميرا تيليفوتو إضافية بدقة 12 ميجا بكسل، وأيضا مستشعر اللايدار واللي يفيد في العزل والواقع المعزز وأمور أخرى، وبدأ تظهر له بعض الفلاتر في بعض التطبيقات زي تيك توك وغيرها. طيب وش فرق نسخة البرو ماكس عن البرو؟ حجم الشاشة صار أكبر من 6.1 إنش إلى 6.7 إنش. الشاشة كدقة ووضوح متطابقة تقريبا مع بقية العائلة، باستثناء نقطة إنه سطوع الشاشة في الوضع العادي أعلى. البطارية أكبر حجم، فإذا قلنا إنه بطارية البرو تعمل تقريبا ليوم، فالبرو ماكس حيعطيكم يوم وزيادة. وفي اختلاف بسيط في فتحة عدسة التليفوتو بين البرو العادي والماكس، بحيث إنه في الأول 2 وفي الثانية 2.2. أيضا الزوم في البرو يصل إلى 4 حقيقي و10 رقمي، لكن في الماكس يصل إلى 5 حقيقي و12 رقمي. إذا تهمكم الأرقام ساعتها يهمكم هذا الأمر. المثبت البصري أيضا مختلف في نسخة الماكس. ففي نسخة البرو مثلا عندكم 2 مثبت بصري موجودين في العدسة الأساسية والعريضة جدا، لكن في الماكس يجي بحساس السنسور بيست على الحساس نفسه، يعني تقريبا كل العدسات فيها تثبيت ومش عدسات محددة. أيضا بيعطي ايزو أفضل وجودة الصورة واحدة بشكل عام، لكن الثبات حيكون دائما أفضل في الماكس. وهذه أكبر شاشة على كاميرا يمكن تلاقيها في سلسلة الآيفونات. نعم، تعرفوا الفيو فايندر لما احنا نمسك كاميرات ونقول هذا الفيو فايندر المكان نطالع فيه الصورة أو الشاشة الصغيرة، هذه أفضل كاميرا مع أكبر شاشة يمكن تلاقوها على الآيفونات. فإذا عندكم تصوير خارجي كثير وعندكم جلادة على الوزن والحجم، فنعم يمكن هذا يكون أفضل تجربة تصوير بالنسبة لكم، مع الخصائص اللي كمان بتجي بالسوفت وير للكاميرات. يمكن هنا حتحصل على تميز أفضل مع الثبات اللي موجود، وهذا فقط لمحبين التصوير الاحترافي، مش أي تصوير بس إنك قاعد تاخذ صورة في سناب ولا في تطبيقات وبس، أبدا. خذوا العملية أكثر من الخصائص عشان ترتاحوا مع نفس الجهاز. الاختلاف في الكاميرا مو كبير بالشكل اللي يخليك تختار الماكس بدل البرو العادي، لكن بما أنكم تعرفوا الفروقات وأنتم مصورين محترفين وتشوفوا أنكم تفرق معاكم في الاستخدام، هذا موضوع مختلف. أما لو بتقارنوا بين ال11 برو ماكس فالفرق ملحوظ، خصوصا في التصوير الليلي وفي ثبات الفيديو. ما في فرق بين الماكس والميني على سناب وعلى تيك توك، ما في إلا موضوع حساس اللايدار بس، بعض الفلاتر وحنشوف فلاتر أكثر، يعني موضوع واقع معزز وافتراضي. أما تصوير الكاميرا العادية ما هتفرق معكم، خاصة ترى الكاميرا الأمامية كلها واحدة كل جهازين. نقطة ما تهم أغلب المستخدمين ولكنها مهمة لمحترفي التصوير والتعديل على الصور بتطبيقات مثل اللايت روم. الآيفونات 12 بدأت تدعم صيغة أبل برو رو، واللي تعطيكم الصور بدقة عالية جدا وتسمح لكم بالتعديل عليها بشكل أكبر من بقية الصيغ الأخرى. هالأمر ممكن نسوي له مقطع خاص للمهتمين، ولكن مثل ما قلنا المستخدمين العاديين ما حيفرق معاهم شيء جدا كبير، فاعطوني في التعليقات وأبشروا من عيوني. الماكس بطاريته تكمل معاكم يوم بالراحة، وهي أكبر بطارية في عائلة الآيفونات هذه السنة. فأكبر إيجابية في هالجهاز إنه في مزايا أعلى من خامة ومعالج وكاميرا وبطارية، وهذه المزايا عن الآيفون العادي وليس البرو. ولكن أيضا في شيء جدا ضخم يقدر يكون أفضل، وما حيصير أفضل هالمرة لأنه السعر مرتفع جدا. انت تتكلموا على حوالي $2000 بتدفعوها على جهاز زي ذا اذا اخذتوا المساحات التخزينيه العليا فيه. يظل الجهاز له محبينه وله سوقه، ولاحظ انه متوفر بالاسواق بشكل جيد مع شح الايفون 12 برو. هذا يعني انه بالفعل حجم الشاشه يمكن يكون اكبر، وايضا المستخدمين مع هذا السعر لقوا انه لا يخليهم على البرو افضل. شيء لازم اوضحه ايضا، كامل الكفاءات حقت الايفون 12 برو ماكس مع هذا الحجم ما هي بواضحة بشكل كامل لأي مستخدم. فزي ما ذكرت في الفيديو، فقط شريحة محددة من المستخدمين اللي بيستفيدوا من الخصائص، ولكن أكثر الخصائص اللي موجودة ما هي بواضحة أبدا. لأنه نتكلم على البطارية اللي 12 بتعطيكم نفس الأداء يوم كامل، هنا يعطيكم يوم كامل. السفر والروحة والجاية بتلاقوا أصلا جلف دبج الجهاز كبير، يعني شوفوا الفرق يا جماعة، في فرق كبير بين الجهازين على تعودكم على الأجهزة. يظل
ابل عندها 12 برو واللي يعتبر شيء قوي لمحبين التصوير والمحبين الامكانيات العاليه على الاجهزه. وتخيلوا تلعبوا ببجي على الجهاز واللعب العاديه اللي تحتاج معالجه، هتلاحظوا انه مسكه الجهاز بالطريقه دي مريحه جدا، لانه الشاشه واضحه اكبر مع اللعب. ولكن هل هذا السبب كافي لانه تشتروه؟ اشوف انه ابل بالفعل نجحت في الايفون 12 ميني باستحداث حجم مره ممتاز، ولكن مع البرو ماكس ليتهم حطوا خصائص اضافيه اكثر. ساعتها كان البرو ماكس له حجه سعريه مو فقط حجم اكبر وبس. ونهايه الفيديو اقدر اقول لكم انه مع التجربه الجهازين هذول بيعطوكم امكانيات جيده، وفي ملاحظه ايضا مع التحديثات الاخيره للاي او اس، نلاحظ انه في حراره مع الاستخدام الاولي لاول كم اسبوع لهذه الاجهزه. هذه الحراره شخصيا معاي بدات تخف مع الوقت، وهنا اقدر اقول انه البرمجه اساس التحكم بهذه الحراره. هذه مو حجه تخليكم ما تطالبوا بحقكم لو مثلا طلع حراره وتشوفوها شيء مبالغ فيه ابدا. اقروا استفسروا اسالوا ابل وشوفوا الامور اللي فيها الموضوع. يظل التحديثات اللي جت على الاي او اس 14 ما اشوف انه اعطتنا فرحة أكبر بهذه الأجهزة وتواليها. لو تلاحظوا أنه عندنا مشكلة تسكير التطبيقات إلى الحين، إلى وقت ما صورت هذا الفيديو، مع سناب وبعض التطبيقات البسيطة الأخرى. ولكن على كفة أخرى لقينا نجاح جدا ممتاز من ناحية الواجهة الجديدة في الاي او اس ومتجر التطبيقات والخصوصية ومحاربة ابل لكل واحد يحاول يتعدى على خصوصيتنا. فالمنظومة ككل لها وعليها، ولو ركزت على هالجهازين نجاح مرة رايق من ناحية الحجم والخصائص، ولكن السعر يبغى له تضبيط. هنا اوكي اكبر شاشة، عن نفسي رجعت للبرو وتركت الماكس. عندكم الخيار لكم، شوفوا خصائص اللي انتم تنسب بالنسبة لكم، والخيار اكيد لكم، شوفوا الخصائص الانسب بالنسبة لكم. ونهاية الفيديو كل فيديو سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك. ولا تنسوا وصلتوا لهالجزئية اتمنى منكم بس تعطونا لايك، ما يجيب لنا فلوس ولكن يخلي هالفيديو ينتشر اكثر، وفعلوا زر الجرس لانه من خلاله لما يجي فيديو جديد يجيكم انتم التنبيه، وساعتها يا تشوفوا الفيديو من التنبيه او لا احذفوا هذا الفيديو لا تشوفوه. نهاية الفيديو كل فيديو ايضا اقول لكم اشوفكم على خير باذن الله، وروحوا الحين وشوفوا الفروقات الاساسية اللي موجودة بين ال 12 وال 12 برو في الفيديو على القناة.